السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في درس جديد من مجموعة لوميون. إن شاء الله النهاردة هنتعلم إزاي نتحرك جوه اللوميون. وبالمناسبة هو مش صعب خالص، هو كأنك بتلعب جيم. فلو أنت راجل جيمر أصلا فمبروك عليك، أنت كده خلصت درس النهاردة. البرنامج لو أنت عارف الكيبورد فأنت دايما بنتحرك بالأسهم يمين شمال قدام وورا. لو انت راجل جيمر اصلا فهتعرف ان نفس الزراير ديت هي الدبليو بيطلع لقدام، الاس بترجع لورا، الاي بيجي شمال، الدي بيجي يمين. طب ليه بقول لك اشتغل باللي على الشمال دول؟ عشان ايدك هتبقى ماسكه الماوس باليمين. طب لو انت راجل اشول خلاص غير الماوس وابدا اشتغل بالاسهم، يعني عيش حياتك. طيب بالنسبه لو انت راجل بقى شغال بالماوس بايدك اليمين، ليه احب ان انت تشتغل بالاس يعني بالاي اس دي دبليو ديت؟ لان جنبها على طول في زرار كيو، زرار كيو بيطلع لفوق، زرار الاي بينزل لتحت. اذا انت راجل ممكن تبدا تقرب يمين شمال، ترجع تقدم، وانت بتقدم تطلع لفوق، تبدا تخش يمين وانت ماشي يمين وقدام زي اي جيم. طب هو بيبص فين؟ بيبص حسب ما الكرسور بتاع الماوس ده شايف الحته اللي عامله زي السنتر دي، بكليك يمين تروح تخليها تبص على المكان اللي انت عايز تروحه. يعني لو انا عاوز انزل اروح ناحيه العربيه دي فهخلي الكرسور شايفه بص كانه منظار كده رايح ناحيه العربيه، وابدا اقرب وابدا اروح للعربيه. طيب هو السرعه اللي انا ماشي بيها دي، بنتكلم عن العربيات، هي السرعه الاساسيه بس في البرنامج. دي السرعه اللي انت تمشي بيها عادي خالص من غير اي حاجه. طب لو انا بقرب على حاجه زي كده عاوز اقرب ابطا شويه، بالمناسبه احنا عندنا 4 سرعات في البرنامج دوت. لو دوست سبيس وبدات تطلع لقدام هيبدا يتحرك ببطء جدا اتجاه الحاجه اللي انت، طبعا احنا كده بص رايحين للاسفلت مش رايحين للراجل ده. فتعال نشوف الراجل ده بيعمل ايه ونقرب له اهوت. بالسبيس هيبدا يمشي بطيء، انما لو شلت ايدي هتلاقيه بيبدا يجري ويروح وعليه بسرعه. طيب هل هي دي السرعه الاساسيه اللي عندنا بس؟ لا، انت كمان لو دوست شيفت هيبدا يجري اسرع. تمام، فانا اقدر اروح لغايه اخر الشارع ده بسرعه كده. العربيه دي طبعا هكون مركز ان انا رايح فين، او ان انا ابص هناك ناحيه العربيه دي وابدا اجري بالشيفت. انا كده دايس شيفت وبتحرك بالدبليو لقدام خلاص. طب انا اقدر امشي اسرع من كده. السرعه الرابعه هي انك انت تدوس الشيفت والسبيس وتبدا تدوس سهم لقدام، فبص طلقه بيجري بسرعه جدا. فده عشان انت لو عاوز تروح لحاجه بعيده فهتروح عامل كده بسرعه اهوت. احنا ممكن نلف المكان ده كله، افتكر معايا الكيو والاي. فابدا اطلع اشوف المكان اصلا اللي بص راجل ايه عامل 3 بيوت ولا 4 بيوت، وراح عامل شارع حواليهم ومدي شويه اشجار. فخلاص الراجل من هنا يقدر ان هو يلف حوالين المكان الفيلا بتاعته اللي هو بيبريزنتها ديت. طب انا عاوز الف حواليها بقى بس زي الاوربت، او يعني اكيد لو انت شغال ماكس او اي برنامج عندك حاجه اسمها اوربت كام، او ان انت تتحرك بنظام الاوربت. لو دوست الاو بما انها اوربت يعني، وبدات طبعا تكون عامل سيلكت على حاجه انت هتلف حواليها، وبدات تدوس كليك يمين وتبدا تلف، هتخليك تلف حوالين البروجكت اللي انت ماسكه ده. يعني لو انا جاي كده وقربت من الاستاذه دي اهو، هنشن عليها كده وهندوس او وتبدا تلف حواليها اهو. هتبدا تروح ناحيه العربيه، خليك بعيد شويه عشان تعرف تلف حواليها كامله، وتبدا تلف بص حوالين العربيه كلها. هل في حاجه تانية؟ ممكن شايف الزرار كليك يمين لو عربيه زي البعيده دي، شوف هي بعيده ازاي، لو دوست دبل كليك عليها قام رايح لها مره واحده. احنا لازم نكون عارفين كل حاجه في التحريك ده، عشان لو عاوز اروح للعربيه دي فادوس دبل كليك ابقى انا خلاص رحت للعربيه بتاعتي، اطلع فوق وابدا اتحرك. طب ايه المطلوب من حضرتك؟ المطلوب من حضرتك كراجل لسه بتتعلم لوميون انك انت هتفتح الاكزامبل ده. هتجيبه منين؟ فايل اكزامبلز، وهتبدا تاخد الاكزامبل اللي على الشمال ده، وتبدا النهارده تاخد، احنا هنروح للبروجكت عادي هنا، التراك ده رايح جاي رايح جاي، وتبدا تقول انا هرايح للناس اللي هنا دي كده، فتروح رايح لهم كده، وتبدا تاخد كاميرا اوربت، دوس حرف الاو قبل ما تلف. خلاص هو الراجل عارف كده انت هتلف حواليهم. بالمناسبه لوميون 10 الناس فيه واقعيه جدا، يعني بص النظافه بتاعت الناس شكلها حقيقي جدا، والحركه يعني طبيعيه جدا.
حتى اللي جوه العربيات لو انت دخلت بصيت هتلاقي العربيه، بص العربيه عامله ازاي. احنا هنخش بص العربيه تحس انها عربيه حقيقيه. الراجل مش يعني مش بخل علينا في الكواليتي صراحه. طب هي الناس بتتحرك ليه في مكانها كده؟ يعني ده معناه ان الراجل ده او الست دي بيمشوا، تمام. هيمشوا امتى؟ وانت بترندر، دي بعدين هنعرفها. انما انت مش بتحط الناس هنا وتيجي بقى عشان هي بتمشي بعجله فتلاقيها ايه، انت حاططها هنا جنب العربيه تلف دقيقتين وترجع ما تلاقيهاش مكانها. لا، فالكلام ده في الرندر بتبقى انت حاطط كل حاجه هتبدا منين وتبدا تمشيها عن طريق الرندر. فهو انت هتبدا تاخد التراك ده تلف بيه كده وتبدا تستخدم السرعات كلها. يعني انت اهو مكان زي ده فهتروح دايس سبيس ومع الشيفت عشان تنجز بسرعه. خلاص اهو تبدا وتاخد بالك الكرسور ده فين، عشان الكرسور ده لو نزل تحت كده انت هتلبس، هتروح داخل في الحيط، تمام. بص الشجره هيروح ملبسك في الشجره، فاهم. فانت بتمشي فين لازم تبقى انت واخد بالك، ده الماوس باصص لفين، الكرسور اللي انا ده شايفين العلامه دي، العلامه دي طول ما انا داس كليك يمين هبدا ان انا اروح في الاتجاه، لو داس ناحيه الارض هيروح لي في الارض. فطول ما انت ماشي لازم تراعي ان دي ما تنزلش ناحيه الارض كده، عشان هبص هتنزل على الارض اهي. هطلع فوق كده هدوس شيفت يعني سوري، ولما اكون بجري سبيس اهو عشان تبدا تجري اسرع، تمام. جيت عند الحته دي وهتبدا تروح دايس سبيس بس وتبدا تتحرك اهو ببطء جدا. خلاص ممكن تشيل بقى السبيس عشان تبدا تتحرك عادي جدا اهوت، تمام. تيجي على حاجه زي كده تروح دايس او اللي هي الاوربت، تبدا تلف حواليها. طيب بتلف حواليها بس لا، ممكن انزل واطلع انزل زي ما انا عايز. ليه بقول لك لازم تعمل كده النهارده في البرنامج ده؟ اولا استكشف البروجكت ده. خلاص تبدا تطلع كده وتمشى فيه. انا عايزك تتمشى فيه، مش اللي هو كده تخش في الحاجه، لا لا لا، انا عايزك تبدا تمشي كده من بره او يعني اطلع فوق اهو. ابدا من اول هنا من عند الاختنا اللي واقفه دي، تمام. وابدا اعتبر نفسك شخص ماشي بتلعب جيم. فانا عاوزك تمشي على الرصيف ده كده وتبدا تلف تاني، تدوس اهو شيفت عشان تبدا اعتبر نفسك بتتمشى، يتكلم الناس، لف حوالين كل حاجه. بص كل ما يجي لك اشاره كده ولا حاجه دوس حرف الاو وابدا لف حواليها واتفرج على المكان اهوت. واحده زي استاذه دي اهو ندوس حرف الاو ونبدا نلف حواليها. اتفرج شوف البرنامج الناس بانيه الحاجات دي ازاي، راجل يعني تعب ازاي وقعد يرسم ويحط الورق الشجر ده والكلام ده كله، تمام. حاول ما تنزلش زي ما انا نزلت كده. ابدا اتعود على انك انت ايدك اليمين تكون باصه في الحته اللي انت رايح لها، وايدك الشمال خلاص من غير ما انت تكون عارف، يعني زي السواقه بالظبط. اتعلم كانك بتسوق، فايدك الشمال شغاله على الاسهم اللي هي بقى البديله بتاعتنا اللي هي الدبليو والاس والاي والدي في الاتجاهات الاربعه، والكيو عشان تطلع والاي عشان تنزل، تمام. هو انا ممكن اعمل زوم بالكرسور، ممكن تعمل تقعد تدوس كده على البقره كده بس طبعا هنبص تنشن عن انت رايح فين عشان ما تلافش يعني ما تنزلش في الارض زي ما احنا قلنا اهوت. هنطلع فوق هننشن على دماغ الراجل ده ونبدا نروح له اهوت. طب بطيء هندوس سبيس اهو، بنروح بالراحه، تمام. فعندك الكرسور عرفنا ان هو بيعمل زوم، والدبل كليك اليمين بيروح للمكان اللي انت عايز تروحه بسرعه جدا عن طريق ان انت تسلكت على الاوبجكت وتدوس دبل كليك، تمام. النهارده درس بتاعك يعني حاول على الاقل كده تقعد لك ساعه كده، هات كل مثال واقعد اتمشى جوه منها. انت عرفت الامثله اللي موجوده في البرنامج بتاعك، منها انت كمان ايدك اتعودت على انها تمشي جوه البرنامج وتعرف تمشي كويس فيه من غير ما تلبس لا في عربيات ولا تقعد تتنطط ولا تجري منك. اتمشى كده ما بين الشجر وما بين البيوت، اعتبرها رحله. الرحله دي هدفها ان انت تكون متعلم. طبعا انت هنا غصب عنك هتلبس في الشجر لان الشجر ده مش حقيقي قوي، فاطلع فوق اهو. ده الشجر اللي يعتبر حقيقي فهتلاقيه بص بتفاصيل مرعبه يعني. انما الشجر اللي بعيد ده هو بيحطوا لك كماله بس عدد كده عشان ايه، حاجه زي الغابه كده، فما بتاخدش كواليتي عاليه قوي. انما ده اللي هتلاقيه بتفاصيل. بص ورقه الشجر تقعد تتفرج عليها براحتك كده. فابدا اتمشى ما بين الحاجات دي واعتبر ان انت بتلعب جيم وكانك بتدور على حاجه تايهه منك. الهدف منها السلام عليكم يا كابتن، يا نهار ابيض ده بيت بول. اقعد بقى انت عيش حياتك كده يا باشا، وشويه تهييس على البرنامج ده كده تتعلم فيهم ازاي تمشي
وتتحرك جوه البرنامج، عشان ان شاء الله لما يبقى معاك بروجكت ما تبقاش محتاس ومش عارف تمشي ازاي جوه اللوميون. طيب النهارده كده عرفنا ازاي نتحرك جوه البرنامج بالاربع سرعات بتوعنا، البطيء جدا والعادي والسريع والسريع جدا، وازاي بالماوس ندوس دبل كليك فنجري بسرعه، او بالكرسور نعمل زوم، نعمل ازاي الاوربت كاميرا. فده كان درس النهارده في ازاي تتحرك جوه البرنامج. اشوفكم على خير ان شاء الله في الدرس القادم من لوميون، واوعوا تنسوا تعملوا سبسكرايب عشان تعرف تتابعني، ودوس لايك لو الفيديو عجبك، وما تنساش الكومنت. شكرا ليك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.